السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله متابعينا الكرام. في هذا الفيديو إن شاء الله راح نتمكن من حل مشكلة الشاشة السوداء في سناب شات بطريقة سهلة وبسيطة، ما علينا إلا مشاهدة هذا الفيديو إلى النهاية. كما نرجو منكم الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس الإشعارات وعمل لايك لهذا الفيديو. اللي عنده اقتراح سؤال يا ريت يضعه بالأسفل في صندوق التعليقات، وأنا سعيد جدا بجميع التعليقات لجميع المتابعين. بارك الله فيكم وجزاكم الله كل خير، ونبدأ الشرح على بركة الله. الطريقة سهلة جدا، ما علينا الانتقال إلى الهاتف، ثم بعد ذلك أقوم بالانتقال إلى هنا إلى التطبيقات، ثم بعد ذلك نقوم بالانتقال إلى سناب شات بالبحث عن من بين هذه التطبيقات، ثم بعد ذلك نقوم بالانتقال إلى مكان التخزين ونقوم بمسح البيانات ومسح التخزين المؤقت. ولكن هنا يتطلب تسجيل دخول مرة ثانية إلى حسابك في سناب شات، يعني تضيف الإيميل وتضيف كلمة السر، أو إذا ما انحلت روح قم بحدث التطبيق إلى آخر إصدار. وفي نهاية الفيديو شكرا لكم ودمتم في أمان الله وحفظه، والسلام ورحمة الله وبركاته.